أيها السادة والسيدات من الفضائية التي نحييكم ونقدم لحضراتكم نشرة أخبار هذا المساء. أستلوا معكم أنا عبد الله محمد علي بالعناوين. الهجريين المثقفون يتخذون خطوات لتأمين المواطنين من فيروس كورونا. تلوث 200 كنتال من الطماطم في عردات. دعوة لتعزيز التعليم في حقات. روحاني يؤكد أن بلاده ردت وسترد على اغتيال قاسم سليماني. بايدن يقترب من نيل ترشيح الحزب الديمقراطي في أمريكا. والاتحاد الأوروبي يتهم روسيا بنشر معلومات مضللة. أهلا بكم إلى التفاصيل. يتخذ العلماء الاتيون المقيمون في دول الخارج خطوات بهدف رفع الوعي والمعرفة لوقاية المواطنين من وباء فيروس كورونا في الدول التي يقيمون فيها عبر سيمينارات ومؤتمرات هاتفية ومحاضرات عن طريق الفيديو. وقال كل من الدكتورة سنايت أبراهام وتكية تسفاي وهنا هبتو المقيمون في الولايات المتحدة الأمريكية في مؤتمر هاتفي أجره في 15 من مارس أن فيروس كورونا المسمى بكوفيد 19 واحدا من عينات تعرف بفيروس مارس وسارس، إلا أنه يتميز بسرعة الانتشار والإصابة. وذكر العلماء يترون بأن فيروس كورونا يستغرق ما بين ساعتين أو 3 ساعات في الحديد والطاولة والبلاستيك والخشب، إلا أنه لا يستغرق أكثر من 3 ساعات في الهواء، ويمكن الإصابة في حال ملامسة العين والأنف بعد ملامسة الأثاثات المذكورة، داعين لنظافة الأيدي والوجه تفاديا للإصابة بالفيروس. وأشار الأطباء اليترون إلى أن البهارات والأطعمة الحارة تقي من الإصابة، ما هي إلا أقوال تفتقد إلى المعرفة العلمية، مشددين على تناول الأغذية الجيدة لرفع قدرة التحمل من الفيروس، لرفع قدرة المناعة من الفيروس الذي لم يجدوا حتى الآن لقاح أو أي أدوية علاجية. وفيروس كورونا ينتشر بسرعة فائقة في أماكن التجمعات، ونتيجة لذلك منعت الدول الأوروبية وأمريكا والصين والدول الأفريقية التي تضررت بالفيروس تجمعات يشارك فيها أكثر من 50 شخصا، سواء كانت تجمعات اجتماعية وسياسية ودينية وغيرها من التجمعات. يذكر أنه ومع خلو البلاد حتى الآن من الفيروس، إلا أن سرعة انتشاره في منطقتنا والعالم وإصابة بعض الدول الجوار بالفيروس، ظلت وزارة الصحة تصدر عبر مراحل معلومات وتوجيهات آنية للإيطاليين والأجانب المقيمين في البلاد. أفاد مكتب وزارة الزراعة في مديرية عردات أنه قام يوم 14 من مارس الحالي بتدمير 200 كنتال من الطماطم الملوثة بالمبيدات الحشرية بالتعاون مع خبراء رقابة جودة وسلامة المنتجات الزراعية في إقليم القاش بركة، في خطوة جرت أيضا في مديريات تساني هايكوتا دقي ومناطق أخرى بالإقليم. وأوضح خبير رقابة الجودة وسلامة المنتجات الزراعية في مكتب وزارة الزراعة بإقليم القاش بركة السيد تسفى برهان قبرزقي والوكالة الأنباء أن تدمير الطماطم الفاسد جرت بعد الفحوصات التي أظهرت تلوثها وتشكيلها مخاطر على صحة الإنسان. من جانبه أوضح مسؤول مكتب وزارة الزراعة في مديرية عردات السيد تيدروس قبر مريم القيام بالمراقبة المتواصلة للحيلولة دون وقوع المزارعين في مثل هذه الخسائر، وعقد سيمينارات تنويرية بالاستخدام الجيد للمبيدات الحشرية، مؤكدا استخدام أكثر من 90% من المزارعين للإرشادات المقدمة لهم، داعيا المزارعين لاستخدام الوسائل الطبيعية لمحاربة الآفات الزراعية. وتفيد وثائق مكتب وزارة الزراعة عن تدمير أكثر من 250 كنتال طماطم ملوث في العام 2018. دعا مدراء المدارس والمعلمون في مديرية حقات لتعزيز دور أولياء الأمور لتقوية العملية التعليمية وتحسين نتائج الطلاب. وبحث الاجتماع الذي عقد في المديرية دور العلاقة الثلاثية ودور أولياء الأمور لتوجيه وتشجيع أبنائهم وأسباب مقاطعة التعليم وتسيب الطلاب والرسوب. وأوضح مدراء المدارس في التربية الذي قدموه أن متابعة أولياء الأمور لأبنائهم ليست جيدة، داعين للعمل لتوطيد العلاقة الثلاثية بين المعلم وأولياء الأمور والطلاب.
وذكروا بأن بعد المناطق والتسيب والتأخير وعدم متابعة أولياء الأمور من التحديات المؤثرة سلبا على العملية التعليمية، منادين للاهتمام بقدم المدارس والأثاثات الدراسية. وأكد أولياء الأمور على العمل لتوطيد العلاقة مع المدرسة وتحسين نتائج الطلاب. نظم الليتويون في السويد وسويسرا وإسرائيل وهولندا سيمينارات حول الأوضاع الراهنة في البلاد وأنشطة تشمل الاحتفال بالثامن من مارس اليوم العالمي للمرأة. ووفق المعلومات الواردة، عقد البروفيسور الليتوي جيدوين أباي سيمينارا للليتويين في ستوكهولم ويوتوبري السويدية تركز حول الأوضاع الراهنة في البلاد وتشجيع الاستثمار، موضحا بأن المرحلة التي ولجنا إليها تحملنا مسؤولية لتعزيز المساهمة الواعية من أجل إنجاح الجهود الجارية لبناء وطن مزدهر يتسم بوحدة المواطنين في الداخل والمهجر والعدالة الاجتماعية. وفي الختام، دعا البروفيسور جيدوين أباي كافة المواطنين للاستفادة من ثروات وخيرات بلادهم بالاستفادة من فرص الاستثمار التي أتاحتها الحكومة الليتوية للمواطنين. من جهته، ذكر رئيس التصدي الجماهيري في ستوكهولم السيد زرأم براخي لمواصلة وعي المواطنين من أجل إنجاح البرامج الاستثمارية والتنموية، مثلما تحققت السيادة والسلام بفضل صمود وتصدي الشعب والحكومة الليتوية. كما احتفل الليتويون بالثامن من مارس اليوم العالمي للمرأة في مدن لوزرن ومونتي ونوشاتيل ولوزان وبيلبين وكورا السويسرية وستوكهولم وأبسالا وأوربر ويوتوبوري واسكارا وليدشوبونغ وويفلي وويشمبونغ وأمبي ولوند ومالمو وهيسلهولم وأسمولاند السويدية وأمستردام الهولندية وضواحيها وتل أبيب الإسرائيلية. وقدمت في المناسبات كلمات الاتحاد المرأة الليتوي موضحة دور المرأة في نيل الحرية وحماية السيادة وبرامج إعادة الإعمار. وأوضح في المناسبات التي شهدت برامج ثقافية وفنية تعاون الجميع لمضاعفة تأطير الأجيال الحديثة. نظمت في مديريتي المنصورة وهيكوتا سيمينارات تنويرية بخصوص الرعاية الأهلية لكبار السن والمعاقين والمحتاجين. وفي السيمينار الذي قدمه مسؤول وحدة الرعاية الاجتماعية في فرع العمل والرعاية الاجتماعية بإقليم القاش بركة السيد تسفى جبريل قبرسلاسي لأعضاء لجنة التأهيل والتطور الأهلية في القرى وإدارات الضواحي، قدم توضيحا مفصلا حول تعرف المجتمع على المعاقين والمحتاجين وكبار السن ومساعدتهم. وذكر خبراء المجال بأن البرنامج كان يرتكز على المعاقين فقط، مما تسبب في معاناة كبار السن والمحتاجين اقتصاديا واجتماعيا، مناشدين اللجان الأهلية للتأهيل والتطور القيام بأعمال جادة باتخاذ تنظيمات وتأطيرات حتى مستوى القرى لفتح فرص عمل للمعاقين وكبار السن والمحتاجين حسب قدراتهم. من جهته، قال مدير مديرية هيكوتا السيد شيخ الدين صالح أن مساعدة المعاقين وكبار السن والجهات المحتاجة مهمة تخص الجميع، داعيا كافة المواطنين للتعرف على الجهات المحتاجة في بيئته وتقديم معلومات جادة والمساهمة بكل ما يستطيع. يقوم سكان ضحية قبقب في مديرية أفعبد بإقليم شمال البحر الأحمر بإصلاح مساقط المياه أعلى الحافير المشيد للتقليل من مشكلة المياه. وأشار السيد محمد علي سالم مدير الضاحية إلى مشاركة حوالي 200 شخص يوميا لإكمال أعمال النفير التي بدأت في منتصف مارس في وقت وجيز. ومع اكتمال الحافير سوف تحل مشكلة المياه وهناك إمكانيات لتنمية الري. وأوضح المسؤول أن الحكومة قامت في عامي 2002 و2006 بفتح آبار لحل إشكاليات المياه، إلا أن الجهود لم تحقق أهدافها نتيجة ملاحة المناطق التي حفرت فيها الآبار. وذكر السكان بأنهم كانوا يشربون المياه متنقلين لمسافات طويلة إلى كل من هبور وأفعبت، ويساهمون بوفاء لإنجاح أعمال النفير الجارية لحل إشكالية المياه. ويقطن ضحية قبقب الكائنة من الجهة الغربية لمدينة أفعبت حوالي 4000 مواطن. نظم في 18 من مارس سيمينارا تنويريا لسائقي السيارات في الإقليم الأوسط حول سلامة المرور. وأوضح المقدم محاري نقاسي مسؤول فرع شرطة المرور المثقف في شرطة إدريا توضيحا مفصلا حول المعرفة العامة بخصوص قوانين وإشارات المرور ودور الشرطة في تنفيذ القوانين.
وقدم المقدم حري معارف مصحوبة بالأرقام، وقال أن البلاد شهدت في الفترة من 2013 وحتى 2019 31,590 حادث مرور راح ضحيته 983 شخص و3,968 إصابات بالغة و8,875 إصابات طفيفة، وخسائر مادية بأكثر من 456 مليون نقبة. وفي الختام أوضح أن سلامة المرور تعد جزءا من برامج التنمية الوطنية، ومع التطور وازدياد المركبات يمكن زيادة الحوادث، مناشدا إياهم لاحترام قوانين المرور وأن يكونوا نموذجا يحتذى بهم. وأوصى المشاركون من جهتهم الدفع بمثل هذه السيمينارات التنويرية. سيدتي سادتي، إلى فاصل ثم نوافيكم بالأنباء العالمية. أعلن الرئيس الإيراني حسن الروحاني أن إيران ردت وسترد على قيام الولايات المتحدة باغتيال قاسم سليماني قائد فيلق القدس بالحرس الثوري في ضربة بطائرة مسيرة في العراق في يناير الماضي. وقال روحاني عقب اجتماع لمجلس الوزراء بثه التلفزيون الرسمي أن الأمريكيين اغتالوا قاسم سليماني وقمنا بالرد على هذا العمل الإرهابي. وقد أثار مقتل سليماني غضب طهران، إذ توعد مرشد الجمهورية الإسلامية آية الله علي خامنئي بانتقام قاسي ردا على مقتله. وقامت إيران بقصف صواريخ باليستية على قاعدتين تستخدمهما القوات الأمريكية في العراق. كما قامت جماعات موالية لإيران في بغداد بعدة هجمات صاروخية استهدفت قواعد عسكرية تضم قوات أجنبية في العراق، أبرزها الهجوم الذي أسفر عن مقتل جنديين أمريكيين وآخر بريطاني بعد استهداف قاعدة التاج قرب بغداد بصواريخ كاتوشا. حقق نائب الرئيس الأمريكي السابق جو بايدن 3 انتصارات حاسمة في الانتخابات التمهيدية للديمقراطيين، متقدما بفارق كبير على منافسه بيرني ساندرز، ما يجعله أقرب من أي وقت مضى إلى نيل ترشيح حزبه لمنافسة الرئيس دونالد ترامب في نوفمبر. من جهة أخرى، نال الرئيس الأمريكي دونالد ترامب ترشيح حزب الجمهوريين لولاية رئاسية ثانية، وهو إجراء شكلي في حملة إعادة انتخابه. وقد أعطى الناخبون بايدن فوزا كبيرا في فلوريدا التي تتضمن عددا كبيرا من المندوبين، وكذلك في إلينوي وأريزونا. ففي فلوريدا فاز بايدن بنسبة 62% مقابل 23 لساندرز السيناتور عن فيرمونت. اتهم الاتحاد الأوروبي وسائل إعلام روسية قريبة من الكرملين بتعريض حياة الناس للخطر عبر حملة تضليل حول جهود مكافحة وباء كورونا الجديد، ولتسارع موسكو برد معتبرة أنها اتهامات غير مبررة. وقال المتحدث باسم وزير الخارجية الأوروبي جوزيف بوريل أن حملة التضليل حول كوفيد 19 تتكثف ومصدرها هو إما روسيا أو يمكن نسبها إلى كيانات معروفة بأنها موالية للكرملين. وتمكنت وحدة مكافحة التضليل الإعلامي التي أنشاها الجهاز الأوروبي للعمل الخارجي من تحديد مصدر بعض المعلومات المضللة. ويقول الجهاز الأوروبي للعمل الخارجي في هذا التقرير أن وسائل الإعلام الموالية للكرملين لا تبدو مصدر التضليل بحد ذاته، فهي لا تقوم إلا بتضخيم النظريات التي لديها مصدر آخر. شهدت محافظة الموصل في شمال العراق فيضانات عنيفة نتيجة هطول كميات كبيرة من الأمطار خلال الساعات الماضية. وانتشرت مقاطع فيديو عبر وسائل التواصل الاجتماعي تظهر ارتفاع منسوب المياه، مما أسفر عن إغراق عشرات المنازل في ثاني أكبر المدن العراقية التي وقعت تحت سيطرة تنظيم الدولة الإسلامية، ولا تزال بنيتها التحتية المهترئة وشوارعها وحاراتها تعاني من آثار الحرب الدموية التي دامت لسنوات عدة. وتعمل فرق الدفاع المدني العراقية على إجلاء عشرات المواطنين بعد أن أغرقت السيول منازلهم. وصلنا إلى ختام هذه النشرة، شكرا لكم على حسن المتابعة والإصغاء، في أمان الله.